السلطان سليمان القانوني كان من أعظم سلاطين العثمانيين، أمسك بالحكم بقبضة من حديد، وكان نشيطاً في الغزو وتوسيع الدولة العثمانية، ولكنه لم يكن ملاك معصوم من الخطأ، فقد كان ألعوبة في يد زوجته اليهودية. من سلبيات الحكم العثماني ومن الأسباب التي أدت إلى ضعف تلك الدولة الإسلامية العظيمة هو إقبال سلاطين هذه الدولة على التزوج من الأجنبيات من أهل الكتاب، وذلك لجمالهن، مما أدى إلى أن كثيرا من السلاطين كانوا أبناء لنصرانيات أو يهوديات وصلوا إلى حكم بلاد المسلمين، وكثير منهن كن يعملن لصالح دينهن ضد الإسلام، ومنهن من كن أساس البلاء الذي حاق بهذه الدولة الكبيرة. وكانت روكسيلان زوجة السلطان سليمان القانوني الشيطانة واحدة منهن، جاءت من بلادها خصيصا لهذا الهدف، ألا وهو تدمير الدولة واغتيال أملها. عندما تولى السلطان سليم الأول وأعلن نفسه خليفة للمسلمين بعد أن أسقط دولة المماليك في مصر والشام، خلفه ابنه سليمان الأول المشهور بالقانوني، وكان صاحب شخصية قوية جدا وهمة عالية مثل أبيه في الجهاد، فتح كثيرا من البلاد مثل جزيرة رودس والقرم ورومانيا وبلغراد والمجر وترانسلفانيا، وضم لأملاك المسلمين الجزائر وليبيا وتونس. ووصلت الدولة الإسلامية في عهده لأقصى اتساعها حتى صارت أقوى دولة في العالم، وقضى على كل الثورات الداخلية ومتمرد الشام الدروز، وقلم أظافر الدول الصفوية التي ظهرت من جديد عقب وفاة السلطان سليم الأول. وأتم سليمان مهمة أبيه سليم في تطهير الجزيرة العربية من البرتغاليين شديدي العداوة للإسلام والمسلمين، وأوشك على فتح الهند، وأرسل أمير البحار خير الدين بارباروسا وعرج للإغارة على سواحل أسبانيا للانتقام مما أصاب المسلمون على يد الصليبيين هناك. بان للعيان أن هذا السلطان الجديد على رأس الدولة العثمانية هو بمثابة صاعقة وكارثة حقيقية حطت على رؤوس الدولة الصليبية في أوروبا، خاصة بعد محاصرة فيينا عاصمة الإمبراطورية النمساوية. ولم يكن في مقدور تلك الدول عسكريا الوقوف في وجه العثمانيين، وهنا ظهرت الحيلة والخداع. أسر التتر المسلمون في شبه جزيرة القرم في إحدى غاراتهم على الروس فتاة بالغة الجمال تدعى روكسيلان، فأهدوها للخليفة سليمان الذي اتخذها خليلة له وسماها خوروم أي الباسمة، وكانت ابنة أحد رجال الدين، ولإحساسها بمكانتها وثقتها في جمالها لم ترضى بالحياة كجارية، ولذا كان لابد من استخدام قدراتها الإغرائية وخبثها ودهائها للسيطرة على سليمان القانوني لتجعله يهيم بها ويتزوجها، فلم يقوى على بعدها فأعتقها ثم تزوجها، وصارت حرة بولادة ابنها سليم الثاني، واتضح أنها يهودية الديانة، وكان لها بالغ الأثر في سياسة سليمان بعد ذلك. تلك الأفعى اليهودية هذه الروكسيلان كان لها الدور الأكبر في دخول اليهود إلى العالم الإسلامي. عندما سقطت الأندلس في يد الصليبيين كان بها أعداد كبيرة من اليهود الذين لاقوا معاملة مهينة من الصليبيين الذين خيروهم بين اعتناق النصرانية أو الرحيل من الأندلس، فدخل الكثيرون منهم في النصرانية ورحل الباقي عن الأندلس، فلم يجدوا بلدا يوافق على استقبالهم لسالف أفعالهم الشريرة وإفسادهم كل بلد يدخلونه، فبعثوا بمن يطلب من روكسيلان زوجة السلطان العثماني الذي كانت خلافته تسيطر على البلاد الإسلامية أن تتدخل كوساطة لدى السلطان للموافقة على أن يعيش اليهود كمواطنين في هذه البلاد. وعندها طلبت روكسيلان اليهودية من السلطان سليمان قبولهم في الدولة العثمانية، وتذللت بين يديه وتصنعت له حتى وافق سليمان المسكين على استيطانهم في بلاده، ولم يدر أي بلية نكب بها أمة الإسلام
لأن هؤلاء اليهود الذين أطلق عليهم اسم يهود الدونمة، وهي كلمة تعني العودة، سيكون لهم دور رئيسي وأساسي في سقوط الخلافة العثمانية فيما بعد. وافق السلطان على استقبالهم بشرط أن يختاروا ما يحبون من بلاد للإقامة فيها إلا فلسطين، فتوزعوا في بلاد المغرب العربي ومصر واليمن وغيرها من البلاد العربية. ثم بعد سنوات تعرض اليهود في الأراضي الروسية لمضايقات واعتداءات، فقرروا الهجرة إلى العالم الإسلامي، حيث قاموا بنفس ما قام به يهود الأندلس من مراسلة لزوجة السلطان روكسلان. فقبل السلطان سليمان وبنفس الطريقة السابقة، فتوزع اليهود على بلاد فارس والعراق وشمال تركيا والدونمة، وهي المنطقة التي خرج منها مصطفى كمال أتاتورك. روكسلان كانت يهودية من أصل روسي، وروسيا كانت من أعداء المسلمين وصاحبة الدور الأكبر في إسقاط العثمانيين، وكانت روسيا آنذاك ضعيفة، والمسلمون التتر في شبه جزيرة القرم يغيرون عليهم باستمرار. عندها تدخلت روكسلان لدى سليمان وتوسطت عنده ليمنع المسلمين في شبه جزيرة القرم من محاربة الروس وكف أيديهم عنهم، وبالفعل منع سليمان التتر من ذلك. فماذا كانت النتيجة؟ استطاع القيصر إيفان الثالث المعروف بالرهيب توحيد الروس، وأغار على القرم داخل بلادهم وسيطر عليهم، وارتكب أبشع الجرائم التي تدل على شدة الكراهية للإسلام والمسلمين. ولقد سمي إيفان بالرهيب بسبب الأفعال الرهيبة التي فعلها مع المسلمين، ثم استدار الروس بعدها للعثمانيين، وظلوا يحاربونهم حتى سقطت الدولة العثمانية في نهاية الأمر. لم تكتف روكسلان بكل ما فعلته سابقاً، بل عملت بشتى السبل على إقناع سليمان ليولي ابنه منها سليم الثاني الخلافة بعده، ولكن سليمان رفض، لأن ولي عهده كان ولده الكبير القائد العظيم مصطفى، الذي كان يحظى بحب الشعب لديانته وأدبه وميله للعلماء والشعراء، وأيضا يحظى بدعم الجيش والإنكشارية لبطولته وفروسيته وشجاعته. وتوسم فيه الجميع أنه سيكون خليفة على الطراز الأول يعيد للأذهان عهد الخلفاء الصالحين. ولما رأت روكسلان رفض سليمان لعزل مصطفى وتولية سليم، عملت على استخدام الدسائس والمؤامرات بالتعاون مع الصدر الأعظم رستم باشا، وهو بالمناسبة زوج ابنتها من السلطان، وتم تعيينه عن طريق روكسلان، واتفقت معه على أن يحرض السلطان على ولده مصطفى، وأفاض عليه الأكاذيب والأباطيل بأن مصطفى يريد الخلافة، واستقطب الإنكشارية في صفه، حتى امتلأ صدر سليمان غضباً على ولده مصطفى الذي كان يحارب وقتها الدولة الصفوية، فاستدعاه سليمان في 25 من نوفمبر عام 1547 إلى خيمته، ثم أمر بعض الخدم فخنقوا مصطفى حتى قتلوه. وعندما علم الناس ذلك ثارت الإنكشارية وهموا بعمل انقلاب، فعزل سليمان الصدر الأعظم رستم باشا لتهدئة الاضطرابات، فأرسلت روكسلان أحد القتلة لقتل الصدر الجديد حتى يعود زوج ابنتها مرة أخرى لمنصبه. ولم تكتفي روكسلان بذلك، بل أرسلت من قتل ابن مصطفى الرضيع لينقطع أثره، ولا يطالب أحد منهم بعد ذلك بالملك. وهكذا اغتالت تلك الأفعى حلم الأمة، وأملها في قائد عظيم يواصل رحلة الجهاد والقوة ضد الكافرين. وفتحت أبواب الدولة على مصراعيها لسرطان سوف يقتلها، ألا وهو يهود الدونمة. لذلك نرى أن هذه الأفعى اليهودية كانت أس البلاء على الدولة العثمانية خاصة، والأمة الإسلامية عامة. خلال هذا التدبير كانت روكسلان قد فقدت ابنها محمد بوفاته أثناء توليه ولاية صاروخان، فلم يمنعها هذا عن خطتها، ووضعت أملها في ابنها سليم. ثم فقد السلطان وروكسلان ابنا آخر جيهانكير وهو الأصغر،
الذي كان شديد التعلق بأخيه الأكبر، فمات حزناً عليه. فصار الآن للعرش ورثان هما على التوالي سليم وبايزيد، وأخيراً توفيت روكسلان قبل أن تشهد حسم ذلك الصراع العائلي الدامي. لم ينقطع خيط الدم في بيت سليمان القانوني بموت زوجته الأثيرة المتوحشة، فقد وقعت الغيرة بين ابنيها سليم وبايزيد، وكان بايزيد أميراً قديراً مشهوراً بالفضائل والثقافة، فضلاً عن خبرته العسكرية من خلال مشاركته في حملات أبيه وطوافه بولايات السلطنة سواء في بلاد العرب أو غيرها. ومال السلطان لابنه سليم على حساب بايزيد الذي حاول أن يحارب أخيه، لكنه هزم في المعركة، فهرب بايزيد إلى بلاط الشاه الفارسي لاجئا إليه. فأرسل السلطان سليمان سفراؤه للشاه الفارسي، وكانت بينهما معاهدة سلام يرشوه بمبلغ كبير من المال مقابل أن يتخلص من ابنه بايزيد. وبالفعل قام الشاه الصفوي بالغدر بضيفه، وقتل بايزيد وأبناءه الأربعة، وبعثت جثامينهم إلى سليمان القانوني الذي بعث إلى مدينة بورصة من يقتل الابن الخامس لبايزيد. وهكذا استقرت ولاية العهد لسليم الثاني ابن روكسلان. وأما الوزير الداهية رستم فكان قد وافاه أجله بعد حياة حافلة بالمؤامرات، وقد اشتهر بالرشوة وبيع المناصب وجمع الثروة من مصادر غير شرعية. بمقتل كل من مصطفى ثم بايزيد خلى العرش لسليم الثاني، الذي يذكر المؤرخون أنه كان بداية دخول الدولة العثمانية في مرحلة الأضمحلال، حيث لم يكن بكفاءة أخويه القتيلين، بل كان خالياً من مؤهلات الحكم والقيادة. وبذلك قضى سليمان القانوني عمره يوطد أركان إمبراطورية واسعة قوية، ثم أنهى مسيرته بأن سلم نفسه لألاعيب امرأة دموية وتدابير وزير فاسد مرتشي وتهافت ولي عهد غير كفء، وقضى بنفسه على من كان كل منهما أهلاً لخلافته، ولوث عهده بدماء ابنيه وأحفاده. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.